سلام الله عليكم. صباح الخيرات، صباح المسرات، مساء الخيرات ومساء المسرات. ان شاء الله راكم كامل بخير. يلقاكم الفيديو في افضل واحسن الاحوال وفي افضل واحسن الاحتمالات، وانا بدوري اتمنى لكم تجلي لجميع الاهداف نتاعكم ولجميع الامنيات نتاعكم بكل سهوله، بكل يسر، بكل يمن، وفي افضل واحسن الاحوال. فيديو اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى عن طاقة اللون الأزرق. الألوان هي عبارة عن طاقة كهرومغناطيسية تتكون من ذبذبات بأطوال موجية مختلفة فتلقطها العين، ويعمل المركز البصري العصبي خلف الدماغ على قياس تأثير الذبذبة، أي قياس الطاقة اللونية، ويترجمها لنا بمقاييس لونية. إذن الألوان ما هي إلا اهتزازات، والطيف الكامل للألوان يمكن أن يرى حولنا وله القوة للتأثير علينا، ويتكون من مجموعة من الألوان، حيث كل لون عنده طول موجي خاص به وذبذبة خاصة فيه. تتراوح هذه الترددات وهذه الموجات من الأحمر ذو التردد المنخفض وأكثر الموجات اللونية طولا، إلى البنفسجي ذو التردد العالي وأكثر الموجات اللونية قصرا. المفيد في هذا الكلام أن أطوال الموجات الخاصة بالألوان تعطينا طاقة خاصة لكل لون، بحيث يصبح كل لون عنده قدرة وتأثير خاص على الحياة نتاعنا. تأتي الألوان من ضوء النهار الذي يحتوي على طيف الألوان السبعة، اللي هما الأحمر، البرتقالي، الأصفر، الأخضر، الأزرق، السماوي والبنفسجي. وأثبت العلماء حاجة أجسامنا إلى الألوان لتنشيط بعض الأعضاء نتاع الجسم، وأيضا لبعض العلاجات، بحيث كل لون من الألوان مسؤول على مركز من مراكز الطاقة بالجسم، أي الشاكرات، وعددها 7 كما قلنا سابقا، وهي متوزعة على الهالة نتاع الإنسان، وتستخدم هذه الألوان لعلاج عدم التوازن في هذه الشاكرات وجلب التوازن إليها من جديد. والألوان تؤثر في الإنسان ليس فقط من الناحية العضوية، وإنما أيضا من الناحية النفسية والروحية، فهناك ألوان تشع بهجة وتريح النفس، ومن ضمنها اللون الأصفر الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، حيث قال بعد بسم الله الرحمن الرحيم: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. صدق الله العظيم. وهنا إشارة واضحة من الله سبحانه وتعالى على أن اللون الأصفر راه يسر الناظرين. أيضا الألوان الهادئة مريحة للنفس، عنا مثل اللون الأخضر الفاتح، وعنا مثل اللون الأزرق الفاتح الذي هو محض الدراسة نتاعنا اليوم، وهم أيضا يعني فيهم إفادة كبيرة من الجانب الطاقي للتنشيط وحتى للاستشفاء الذاتي، عن طريق تعريض المريض لهذه الألوان لمدة نتاع أسبوع على الأقل. راح يقوم المريض هذا بعلاج نفسه ذاتيا دون اللجوء إلى استعمال الطاقة بشكل أكبر من ذلك وأوسع. وكهدية مني قد قمت بتقديم من قبل الصورة الرباعية الأبعاد 4 ديمنسيون، بحيث تصدر ذبذبات معينة، تعمل الذبذبات هذه على تنشيط الهالة الخاصة بك وإزالة جميع المسببات نتاع الأمراض والآلام بشكل عام، وتدخلك في حالة التوازن وفي حالة الهدوء النفسي. الصورة راح تلقاوها بإذن الله سبحانه وتعالى في الصفحة الخاصة بالقناة على الفيسبوك، وبالطبع الرابط راح تلقاوها في صندوق الوصف مثبت، وأظن أنه راح نحطه أيضا في أول تعليق مثبت بإذن الله سبحانه وتعالى. ويكفي أنه يعني فقط أنكم تنظروا إلى الصورة من 2 إلى 3 دقائق وحتى 5 دقائق اللي يستطيع ذلك، وما تفكروش في أي شيء سلبي. حاولوا أنكم يعني أثناء النظر إلى هذه الصورة أنكم تجلبوا لكم كل الطاقات الإيجابية، وحاولوا أنكم تفكروا في كل الأمور الإيجابية وكل الأمور الفارحة اللي صارت لكم في الحياة نتاعكم. يعني اجبدوا كل يعني المشاعر الإيجابية وكل مشاعر الفرح وكل ذكريات الفرح. وبالطبع يلزم عليكم أنكم تكرروا العملية كل يوم على الأقل لمدة أسبوع، وبهذا راح نشوفوا بإذن الله تحسن يعني ملحوظ في الهالة نتاعكم وفي الجسم نتاعكم. وانتظر منكم في التعليقات أن يعني تقولوا لي بعد عملية التمرين، يعني بعد أن تقوموا بعملية التمرين تركوا لي في التعليقات يعني الإحساس والمشاعر اللي أحسستم بها، وبإذن الله راح أجيب عليكم.
نمر الآن إلى اللون الأزرق. اللون الأزرق هو خامس الألوان الذي ذكر في القرآن الكريم، وذكر مرة واحدة، وبالطبع هو دلالة في القرآن الكريم على لون وجوه الكفار عند الحشر من شدة أهوال يوم القيامة، وبالطبع من شدة يوم الحشر والخوف والرهبة. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة طه الآية 102: يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. صدق الله العظيم. وبعد بسم الله الرحمن الرحيم بالطبع. أما بالنسبة للجانب العلاجي فاللون الأزرق عنده استعمالات علاجية كثيرة. هو أفضل الألوان اللي توحي بالهدوء والاسترخاء. هو لون بارد جدا، يفيد كثيرا في الإقلال من شدة نتاع التوتر العصبي، لأنه ببساطة يخفض من الموجات المخية اللي تنشط المخ لإزالة الآلام، وأيضا يصيب يسبب إيقاف النزيف بالنسبة للناس اللي عندهم نزيف، بالنسبة اللي عندهم المغص، أيضا بالنسبة اللي عندهم الأمراض الروماتيزمية فهو مفيد أيضا لتصلب الشرايين، راح يؤدي إلى الاسترخاء وراح يؤدي إلى تخفيف عدد مرات التنفس اللي عندهم مشكلة في التنفس. بحيث أنه أيضا أجريت التجربة هذه، أتوا بأطفال عدوانيين ووضعوهم في صف دراسي. الصف الدراسي هذا كان مطلي بالألوان الزرقاء، ولاحظوا هدوء نسبي في القسم وهدوء نسبي في الأطفال، والانخفاض من نسبة العدوانية اللي كانت في الأطفال هادو. كما أيضا أنه اللون الأزرق يستعمل في علاج العتمة نتاع العدسة نتاع العين تاع المياه الزرقاء، يساهم أيضا في علاج الصداع النصفي، يساهم في علاج الأمراض الجلدية، وله تأثير في العين كما قلنا والأذن والجهاز العصبي، لذلك فهو مفيد جدا لهذه الأمراض. الآن من جهة الطاقة اللون الأزرق هو لون المال. إذا انتبهوا إلى أين تضعوا اللون الأزرق، وما هي الغرف التي تقومون بطليها باللون الأزرق. اللون الأزرق هو لون اتجاه الشمال، اتجاه المهنة، واتجاه بالطبع المهنة يكون دائما يا إما باللون الأزرق يا إما باللون الأسود. اللون الأسود راح نتطرق له في المواضيع القليلة القادمة بإذن الله سبحانه وتعالى. اللون الأزرق كما ذكرت قلت هو لون الطمأنينة، لذلك ينصح باستعماله في الغرف الخاصة اللي يلزم عليكم تكونوا فيها هادئين، ويلزم عليكم أنه تحسوا فيها بالهدوء والطمأنينة. يتميز أيضا بالدرجات نتاعو العديدة، ولكن يلزم عليكم أنكم تتجنبوا الأزرق الداكن لأنه لون بارد راح يضفي ثقلا على المكان. لذا اللون هذا يرجى أنه نزيدوا نمزجوه بألوان مفعمة بالطاقة الأخرى مثلا الأصفر أو البيج إلى غير ذلك. يناسب اللون الأزرق الأماكن اللي خاصة بالاجتماعات، يناسب مكان الاجتماع في المكتب نتاعكم، لذلك اللون هذا راح يكثر فيها المجادلة وتكثر فيها المشاحنة، وبالتالي اللون الأزرق راح يساهم بدرجة كبيرة على امتصاص كل هذه الطاقات وامتصاص كل هذه المشاحنات. ولكن يجب الانتباه إلى الاتجاه، ديما نكرر يجب الانتباه إلى الاتجاه. إذا كما ذكرنا أنه من الجيد جدا أنه نضعه في مكان الاجتماعات، بحيث أنه ببساطة وكتجربة والناس كل أظن أنه موافقتني في الرأي عند اللجوء إلى عندما نكون عندنا ضغط نفسي إلى غير ذلك، فالكل يتجه نحو الأزرق، نحو البحر، وذلك لما له من أهمية جيدة، لأنه ببساطة اللون الأزرق هو الذي يسحب الطاقة السلبية ويستبدلها بطاقة إيجابية، لأنه ببساطة اللون هو اللي عنده هذه القدرة وليس الملح. ذكرت الأكذوبة الخاصة بالملح، ورايحة نحطها لكم في صندوق الوصف، وراح تلقاوها في لي سوجيستيون الفوق. فمشاهدة ممتعة. إضافة إلى ذلك فإن اللون الأزرق هو من بين الألوان اللي تنقص في القابلية نتاعك للشهية وللطعام، لذلك كل إنسانة حابة تنقص الوزن نتاعها عليها باستعمال استبدال اللون نتاع الضوء نتاعها إلى اللون الأزرق، وبالتالي رايحة تنخفض الشهية نتاعها للأكل بدرجة كبيرة جدا. فسبحان الله لا نجد طعاما طبيعيا من الخضر أو فاكهة بألوان زرقاء، وهذا حتى ما
يتاثرش علينا. الان نظن انه تكلمت على جميع النقاط الخاصه باللون الازرق، يعني جميع النقاط اللي تهمنا في المجال نتاعنا تاع الحياه نتاعنا، وخاصه المجال الطاقي. انتبهوا فقط كما قلت انه هو لون الماء، لذلك يلزم عليكم تجنبه، لون المال عفوا، يلزم عليكم تتجنبوه في المرحاض والحمام اكرمكم الله واعزكم الله. يعني حاولوا انكم تتجنبوا اللون الازرق في الحمامات. بهذا انا نكون وصلت الى نهايه الفيديو. نقول لكم وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. احبكم، ونلتقي في نهايه الفيديو عند التعليقات باذن الله سبحانه وتعالى. سلام.